Donc العام هذا رانا فوتنا فيه 443 هكتار. يعني هذه عادة وهي عيد الفراوله اللي رانا نديروهم في ولاية جيجل. donc هذه الطبعة 17. عندنا العدد المشاركين يعني لمنتجين الفراوله وهو 50. fraise هذه كرميله، نبيله، صابرينا، جاية من الاسم تاع les semences تاعهم. كما نقول لك زريعه، كل زريعه عندها اسم معين، وهذا واش يدل على la variété، الانواع تاع ال fraise.